يابا شلونكم؟ هنا أنا عندي كتف مال غنم، راح اجي اشيل من عنده الزوائد واخلي شكله يكون حلو، واذا اكو بيه اي مكان شويه دم راح نشيله همينه بالسكينه. صار عندنا هسه تمام وجاهز. اول شي راح نخلي فوقاه شويه زيت، مو هوايه، موزعه على كل الاتجاهات. وهسه راح نجيب الملح مالتنا ونخلي فوقاه 3/4 طن ملح. مهم لازم ملحه كل زين يمنى يسرى فوق جوا، وبعدين نفركه بيدنا فرك زين حتى الملح يدخل داخل اللحم، وبهالطريقه هذه حتى الدهن اللي برا هذا يصير عندنا كريسبي ومقرمش. هسه راح نجيب لنا بصلايه، راح نقشرها ونقطعها شرايح شويه عريضه. هنا راح نحتاج كم فص ثوم، راح نخليهم هي والقشر مالتهم. هسه راح نجيب ورق مال زبده، راح نحتاج قطعتين كبار. نرجع الباكيت بمكانه. تمن جوكر، اصبر لي فد شويه واجيك. هسه راح ناخذ ورق الزبده مالتنا وندعكه كلش زين، اول وحده ثاني وحده همينه نفس الشيء. راح نشيلهم ونخليهم بكاسه. هسه راح نخلي فوقهم مي حار دا يغلي. هاي الفقره مهمه كلش حتى اللحم مالتنا يبقى كلش رطب يخبل. خلي الورق فوقه مي، بعدين راح ننتظره تقريبا 10 دقائق يشبع بالمي. نشيل الورق على صفحه والمي هذا بعد ما نريده. هسه راح نفرش الورق مالتنا على الكاونتر وحده عكس اللخ. بعدها راح نجيب اللحم مالتنا ونخليه على الورق، نوزع البصل فوقه ونخلي الثوم همينه، وراح نجيب شويه فلفل حار مطحون اسود نخليه فوق اللحم. اللي يحب يخلي بهارات بعد كيفه، بس انا راح اخلي فقط هذول الاساسيات. هسه نرجع نغلف الكتف مالتنا كلش زين يمنى يسرى فوق جوا، بحيث يصير عندنا عبالك هديه عيد ميلاد. هسه راح نجيب سيلوفون نفتحه، ناخذ 2 3 ونخلي وحده همينه عكسهم. نخلي كتف الغنم مالتنا داخل السيلوفين ونبدي يمنى يسرى فوق جوا نغلفه كلش زين بحيث ما يطلع عندنا برا ولا قطرة مي. هسه راح نشيله ونخليه على صينية مال الفرن، ندخله بالفرن حرارة 150 فوق وجوا تقريبا 4 إلى 5 ساعات. لازم حرارة ناصية وقت طويل حتى عندنا الكولاجين اللي داخل اللحم يتفكك ويتحول إلى جيلاتين ينطينا لحم ذايب. اليوم راح نستعمل تمن جوكر اللي وصلنا من شركة مدى البلاد ويا القوزي مالتنا. ملاحظة تمن جوكر بهواية أحجام، الكبير هذا عندي 4.5 كيلوغرام، الصغير 900 غرام، وعندهم بعد 9 كيلوات 25 كيلو و30 كيلوغرام. الوصفة مالتنا راح نحتاج تقريبا كوبين كبار تمن جوكر. شيلهم ناخذهم ونخليهم بالكاسة. راح أشيله أني أغسله كلش زين إلى أن المي مالتنا يصير لونه صافي. راح أشيله ونقعه تقريبا نص ساعة. هسه راح نجيب لنا طاوة نخلي بيها شوية هواية زيت، وعندنا هنا شعرية راح نكسرها ونخليها بالطاوة. بعد وحدة. اوكي هسه تمام. شغل النار، نبدي نحمسها الى ان لونها يصير ذهبي على بني. هسه راح نخلي فوقاها ربع طن ملح وربع طن فلفل اسود، ونخلي فوقاها نص تانكي مي حار دا يغلي. هسه راح نقلبها تقليبه سريعه الى ان يتبخر المي عندنا. الشعريه مالتنا صارت جاهزه، نشيلها نخليها بصفحه. هنا أنا عندي لوز ما مقشر، اسهل طريقه حتى نقشر اللوز هذا راح نخلي فوقاه ربع تانكر مي حار دا يغلي ونخليه ينقع تقريبا 10 دقائق. بعد 10 دقائق نجي ناخذ لوزاية ندوسها دوسة خفيفة تطلع من القشر تصير عندنا مقشرة. راح نكمل ونسوي كل هاي الكمية كلها تماما. ايش دا احكي يعني؟ المهم سووها كلها. الطاوة راح نخلي شوية هواية زيت. خلص الزيت مالتنا. نخلي شوية زيت. الطاوة مالتنا بعدها باردة، ما صدقوني بعد راح احط ايدي بالزيت. بعد شلون باردة؟ مو حارة ابد. نخلي بيها اللوز، وهسه نشغل النار على نار هادية ونبقى نقلب بيه. ليش؟ حتى شنو اللوز مالتنا يبدي ينحمس من زين، تطلع الرطوبة من عنده كليتها برا، يصير عندنا كلش كريسبي وقرمش. اللوز مالتنا صار جاهز. الزيت اللي طلع من اللوز واللي تنكه بيه اللوز ابد لا تذبوه. راح نجيب الجدر مالتنا، نشيل اللوز ونصفي الزيت مالته نخليه بالجدر. هذا ينطينا نكهة للتمن مالتنا خرافية. طفينا الطاوة مرة ثانية، راح نخلي فوقاها الكشمش ونقلبه. ما نريد نحمسه، نريده فقط يحمى. هسه راح نجيب تمن جوكر ونشيله ونصفيه. لازم نصفي التمن مالتنا كلش زين عشان صار لونه كله ابيض. هسه راح نجيب الجدر اللي خلينا بيه الزيت مال اللوز نخليه يحمى كلش زين، نخلي فوقاه ربع طن ملح، وراح نخلي فوقاه تمن الجوكر بعد ما نقعناه وصفيناه كلش زين. نحمسه حمسه سريعه. ما شاء الله الحبه مالته كلش قويه وما تتكسر، ممتاز. وراح نخلي فوقاه كميه زينه من المي الحار. ملاحظه المي مالتنا لازم يكون بثخن صباعه فوق التمن، ممتاز. هسه راح نخلطه كلش زين ونذوقه. يحتاج شويه ملح، نخلي فوقاه ربع طن ملح. لازم المي مال التمن مالتنا يكون ملح شويه زياده. ننتظر التمن مالتنا يبدي يغلي كلش زين. هسه راح نغطيه ونخليه ينطبخ الى ان ينشف ويشرب المي تماما. من تشوفون التمن مالتكم صار بيه ثقوب تقدرون هسه تنصوه. بعد 10 دقائق من التهدير نفتح الغطاء. ما شاء الله باع التمن شلونه نثري، والحبه مالته كلش طويله. بما القوزي مالتنا يستوي ايش راح نسوي؟ راح نجيب رمانه، راح نقصها بهالشكل هذا من فوق بشكل دائري، بعدين نشيل الغطاء هذا الفوق. هسه تشوفون هاي القواطع تصير بين الرمان، هاي ننزل بيها بالسكينه
على خطها الى النهاية. هسه راح نفتحها بيدنا كلش زين. باعوا فتحت شلون تخبل. هسه راح نشيل هاي اللي بالنص. ولا الرمانة مالتنا نقدر هسه نفلسها بكل سهولة. ما حط طريقة التفليس بالخاشوقة، هاي يضربوها من ورا تعبانة كلش وتهرسها للرمانة. بعد 3 ساعات راح اطلع القوزي مالتي من الفرن واشوف شلون صار، استوى لو لا. هسه راح افتحها على كيف وشوية شوية بدون ما اخرب التغليف مالتي حتى اقدر اغلفه مرة ثانية وارجع اخليه بالفرن اذا بعد ما استوى مثل ما اني اريده. ولا باع ما شاء الله شلون يخبل. يراد لبعد شوية مو كلش ذايب، اريده اني ذايب ذايب ذايب. راح اغلفه كلش زين واشيله ارجعه اخليه بالفرن ساعتين مرتلخ. بعد ساعتين اطلعه من الفرن وافتح حديث العيد ميلاد همينه شوي شوي وعلى كيف. ما شاء الله هو هذا المطلوب. هاي الاطراف مالتنا كلها راح اشيلها والفها اخليها داخل الصينيه. راح اجيب شويه زيت ادهن بيها الوجه، اشيل القوزي مالتي ادخله بالفرن مشغل فقط نار الفوق. وراها ب10 دقائق ما شاء الله الجلد مالتنا صار كريسبي ويخبل. ايش راح نسوي هسه؟ انا احبي شويه حموضه، راح اجيب شويه دبس رمان اخليه على الوجه همينه ادهنه وارجعه بالفرن بما اني اصب الاكل. القوزي مالتي صار جاهز. هسه راح اجيب صحن التقديم، راح اخليه انا على البورد. اخلي اول شي تمن جوكر باعوا ما شاء الله شلون نثري والحبه طويله. نسوي بيه تل داخل البورد مالتنا. راح نطلع القوزي ما شاء الله يخبل والريحه ما احكي لكم. راح اشيل القوزي على كيف وشوي شويه واخليه فوق التمن. حول القوزي مالتي راح اخلي شويه شعريه عبالك عش راح نسويها. على الاطراف راح نخلي شويه لوز وكشمش، اللي يحب يخلي لوز بس كيفه، الكشمش ما يحبوه لا تخلون. واكيد لازم اخر شيء شويه ملاعب العيد واللي هي شويه رمان اللي فلسناه قبل شويه ينطي حموضه تخبل. واخيرا وصلنا مرحله الوحش واللي هي اللي اجرب بيها الاكل. اول شيء راح اذوق تمن جوكر، راح اذوقها واحده شوف شلونه. بسم الله. حبايه بحبايتها وما يتكسر بالطبخ والنكهه مالته رهيبه والريحه مالته تخبل. عاشت ايدكم على هيك نوعيه تمن فنانه. هسه راح نجرب اللحم دايب. راح اخذ بس يابا باع شلونها. شويه لحم شويه شعريه وشويه رمان وشويه لحمايه. بسم الله. يخبل بالعزايم يبيض وجهه. جربوه وادعوا لي. شكرا للمتابعه، ان شاء الله حبيتوا هذا الفيديو. في امان الله. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام، فيسبوك، يوتيوب.